شوف هنا قسم الغسالات، لكن تفضل انا باخذ لك اكبر نوع. شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. لا بعد بالعربي شغل عدل على 2550. شوف كم كان سعرها قبل، 4030. هاي 21 كيلو. تفضل شغل قوي. هذه هي من اكثر مبيعا عندكم ها حاليا. صحيح. ما شاء الله تبارك الرحمن. وعندنا هنا يا اصدقائي هاي غسيل 10 كيلو من الشافه كم 6 كيلو على 1250. وعندك هنا على 900 وعلى 800 وعلى 690 وعلى 850. واذا بغيت الغساله العاديه شوف هذه 12 كيلو على 440. هذا قسم الغسالات نحن ما صورناه. عندك شوف اذا بغيت نشافه 100% 7 كيلو ب 650 درهم. عندنا هنا تفضل 20 كيلو. والله الله الله في 22. شوف هاي 20 1290. شوف ما شاء الله. وعندنا هاي 22 كيلو بعد بالعربي ها. بغيت برغوه قياسي ثقيل 1390 درهم. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الحجم يا سلام. الغسالة هاي 850 درهم. هاي كم كيلو؟ 20 كيلو. 20 كيلو ها؟ نعم. ممتاز. شوف يعطيك بعد الارتفاع والعرض كل شيء. عندنا هني 620 440 10 كيلو. عندنا 390 بعد 10 كيلو. وهاي الغسالة الصغيرونة على 270 درهم.